اللي ما دايرش ليا abonner، والتصويره ديالها حتى هي. انت ماك مصوره ديك التصويره اختي؟ ماشي شغلي. واخا راجلي راجلك مسكين هو اللي بقى فيا كمال الكرواتي بديك التصويره. راجلي عاطيني الاولوية بزز منه، كيتهلا فيا. شو تصويرتها كي دايره؟ راجلي عاطيني الاولوية وكيتهلا فيا. شوف شوفوا شكون اللي كيتزوج بهم، اللي فاهمين الحياه. انت كتبقاي مكلكمه، كطيحي في واحد كاره الحياه. والله العظيم انا لاحظتها، هذيك اللي مهليه في راسها وبخير ودايره قيمة لراسها، كطيح مع واحد حاب الحياه، حاب الحياه. كيشوف وحده حاب الحياة كيكملوا. انت كتبقاي مكلكمه ساده على راسك كي البومه، غاده جاية بحال شي عجله ما كتفوتيش الخط. كيجي عندك واحد يلا باغي يبدي الحياة وكاره الحياة وعنده عقد في الحياة وحقا هادو مضرة بالصحة وهذه قليله الحياة، صافي تا كيخليك يا ربي السلامه. والله واش شفتوا هاد المعادلة وما شفتوهاش؟ ما عرفت انا والله ما فهمت. المهم حنا غندرسوا هاد القضيه. المهم ما ديوش على كلامي، خليوه في راجلي عاطيني الاولوية وكيتهلا فيا. الاغنية هذه اها و fidèle و fidèle، وانتم سمعوا و fidèle. هي التصويره ديالها مهيبة شتا و fidèle، ولكن كيكمي داك الشيء عيت معاه ما قدرتش نميك. اختي انا مزاوق لك في اللي عزيز عليك، خليه يكمي، خليه يكمي، كيكمي بفمو وبصدرو، كيكمي بفمك وصدرك. الله يرضي عليك. المغرفه ديالك جبدت لك واحد كيكمي، الحمد لله وشكريه وطلبي الله يبقى عيكمي، حيت الا حبس البلية غيفيق غيلقاك انت حداه، غيتوب، غيمشي عند وحده باغا تفيقو الفجر، غيسمح فيك انت. فهمتيني يا استاذ العظيم؟ حيت هي الدنيا هكا ما تجيكش مقاده، ضروري شي حاجة ما هياش صافي. خليه مبوق، راك تي بعدا ياك هو fidèle ومهلي فيك وعطيك الاولوية، ايوا الحمد لله وشكرا. دابا عندي شي وحدات هنا ما كرهوش يكونوا رجالتهم مبليين ويعيشوا الحياة اللي عيشت، هما ما مبليينش، ما كيشربوش حتى المناضه حقا فيها الغاز، والو لا هضره لا نظره، ما ديريه في كتافك، ما هو ديال العرس، ما هو ديال العزو، ما هو ديال الخطبة، عاد شديه سدي عليه في الكوزينة وخليه. قسما بالله انا نقول لك هما ياكدوا لك واحلى والو يحشم بك الصهد هو لابس manteau، دوي معاه تقولي لي حيديك شغلك كي داير، ماشي من دوك الناس اللي مفضفضين. جا البرد مريض، جا الصهد مخنوق، شعره مشعكك، واحد الحالة كارثة. ما هو مامن ببوطوكس لا بهولوكس لا بنونوكس والو والو. كيقول لك شو العيالات، وما عرفتش هذيك المراة راه خاسرة على فمها الماندا ديالو، هو عا فمها جوج شلاقم خاسرة عليهم الماندا ديالو، هو كيقارنك معاه. ما تفهميش اخليه، المهم فهميتي. وحده كتبت لي مفقوسه، كتبت لي مكوفر. عندي شي واحد هنايا وحاقدات وانت الله يزعل بناتي، كنفوج عليكم جميع، والله حتى كنفوج عليكم.